السلام عليكم. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن فوائد الصيام على الجسم بشكل عام وعلى البشرة بشكل خاص. وقلنا انه في بعض التأثيرات السلبية اللي ممكن تحصل نتيجة للصيام، بس كمان قلنا انه الموضوع ما بيرجعش للصيام في حد ذاته، انما ده بيرجع نتيجة عدم التزامنا بالعادات الصحية، سواء كان في أكلنا أو شربنا أو نومنا، وده بيبقى له تأثير سلبي على الجسم وعلى البشرة. إن شاء الله في المرة الجاية هنتكلم عن التعليمات اللي يجب اتباعها علشان نقدر نخرج من الشهر ده ببشرة نضرة وأكثر حيوية إن شاء الله. لكن لازم كلنا نبقى عارفين إنه الصيام صحة وصوموا تصحوا. طيب ايه بقى التأثيرات السلبية دي اللي ممكن تحصل نتيجة لعدم اتباعنا للعادات الصحية؟ اولا بعد طبعا صيام عدد ساعات طويلة، طبيعي انه ممكن يحصل جفاف في الأنسجة، وطبعا بما فيها جفاف البشرة. جفاف البشرة بيعمل ايه بقى؟ البشرة الجافة بتظهر بمظهر بهتان، بتظهر بمظهر مجهد وشاحب. كمان الجفاف بيأثر على حاجز البشرة وبيخليها مش قادرة تحتفظ بالرطوبة، وده طبعا بيؤدي إلى جفاف أكثر فأكثر. طيب ايه كمان؟ الجفاف من أحد أهم الأسباب لظهور التجاعيد المبكرة والترهلات اللي بتحصل في البشرة والخطوط الرفيعة اللي بتظهر حوالين العين. علشان كده لازم نحافظ على بشرتنا رطبة وبعيدة عن الجفاف. طيب ايه كمان؟ لو حصل نقص في العناصر الغذائية نتيجة طبعا اننا ما بناخدش طعام متزن اثناء شهر رمضان، طبعا ده بيؤدي لنقص في المعادن والفيتامينات ومضادات الأكسدة، وده اكيد بيبقى له تأثير سلبي على البشرة وتبدو برضو شاحبة وبهتانة ومجهدة. كمان أثناء الصيام ممكن يحصل بعض التغيرات الهرمونية، ودي بدورها ممكن تؤدي إلى زيادة في الدهون وانسداد في المسام وصول للحبوب. علشان كده يجب طبعا اتباع روتين معين للعناية بالبشرة. إن شاء الله في الفيديو الجاي هنتكلم زي ما قلنا عن التعليمات والروتين اللي لازم نمشي عليه عشان نحافظ على بشرتنا. تابعينا علشان تعرفي كل جديد، وما تنسيش تدعمينا باللايك والشير والسبسكرايب. دمتن جميلات.